يا هون في شبح. لك ياي مكان مخيف. ماما بدي نروح على هديك الالعاب يلي رحنا عليها هديك المرة. ايه please please. ايه علينا. هلا شلون بدي اخذكم انا؟ يا الله ما معي مصاري، هونيك بدهم مصاري كثير. بتدبري حالك. لك شلون بدي ادبر حالي؟ ببلاش ببلاش. لك ما معنا مصاري، ما معنا مصاري. في عندك بابا. بابا؟ يا الله هلا شلون بدنا نقول له انه نروح على الالعاب؟ لا عشان نجيب اغراض للبيت على اساس. لك لا هلا بقول لكم ما صار لي شيء مطالعكم وفلستوه. ايش بدنا نقول له؟ ايش بدنا نساوي؟ طيب تعالوا لكم عندي خطة. ايش رايكم نروح لعنده على المحل؟ بنروح بندخل على نجيب بابا معنا على المول وندخل على الالعاب، بنقول له هذا يدفع، بعدين هي بتقول له هات الحساب هات الحساب وهو بيعطيها. لك لا لا طلعوا تعالوا لكم. خلص هلا بنروح عند بابا وبنقول له خدنا على حديقة الالعاب، بدنا نشوف ايش ردة فعله. قولتكم رح يوافق؟ ان شاء الله يوافق. يا ان شاء الله. اصلا اذا ما وافق هيك من ايده تا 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 روح. هلا بنشوف، هلا بنشوف. نسحبه هيك. ايه ايه يلا يلا طلعوا تعالوا لكم، يلا روحوا البسوا. وهي وصلنا. يلا مستعدين يا اولاد؟ مستعدين؟ غيوسه غيوسه طلعوا بدي همتكم. ها انا عندي ركض 500 متر. لك لا مو مشان تسرعوا، لك مشان نقول لبابا. لك وين راحوا تركوني؟ ماشي انا بورجيكم، رايحة لحالي، رايحة لحالي. خليه يجيكم هذا الشبح يدق فيكم وياخذكم. ايه العمى انت اكبر واحد طلعت بتخاف اكثر واحد. لا انا اروح معك انا. هي وصلنا لعند محل بابا. هلا ايش تتوقعوا؟ ايش تتوقعوا رح تكون ردة فعله؟ بابا تعب كثير. ايش فيك؟ سس سس. ما داومت اليوم على المحل. هلا بده يستغرب انه طلعنا بالليل. تعالوا تعالوا نشوف بابا ايش حبساوي نتناوي. اول شيء على السكت غيث شوي شوي. يا حرام ايش يصير. ايه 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 اتفرج على الموبايل. ايه عم يتفرج على الموبايل. ايه ايه يا كوني بابا كوني بابا. يا ايش تتوقع رح تكون ردة فعله؟ تعالوا امشوا شوي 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 شوي. بابا بابا. نعم. مرحبا. يا لطيف. ايش بك؟ ليش ارتعبت؟ لك ما في شيء ما في شيء، بس هيك بدنا نحكي معك كلمتين. رأسا هيك بتخاف؟ ما بقوم ما بتحرك. شو ما بقوم ما بتحرك؟ لك لا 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 تقول له لا تقول له. لك مو مصدق مو مصدق. لك لا لا طلع. لك هيك كم شغله كم شغله بس، كم كلمة كم كلمة بدنا، مو كم شغله. يلا على البيت، كل واحد على البيت. لك لا لا طلع بس بس خلينا نحكي. طيب لك دقيقة دقيقة، طولوا بالكم طولوا بالك. لك ما راح يروح هيك ما راح يروح هيك. طلع بس بدنا نحكي معك كلمتين. بتعرف ايش بدنا؟ ما بصير تقول روحوا على البيت هيك بدون ما تعرف ايش فيه. الشغلة اللي بدنا اياها الصراحة، ايش بدنا يا اولاد؟ ايش بدنا؟ ايه بس انه هيك يلعبوا شوي بالالعاب بس. عم تقول يعني شغلة 5 ليرات. لا ليش وين بدك تروحي؟ على الملاهي. ما في ملاهي. لك لا لا مو على الملاهي. لك بالمول، بالمول في العاب هلا فاتحين. تراكتور ما في تراكتور. لك ايه؟ لك على المول. خدنا بقى على المول. لك انا بعرف هلا بتاخذونا على المول عشان تلعبوا لعبه واحدة وتفرجوا. لك لا لا خيو كثير غالي. مو معك مصاري؟ مو معك؟ لا ما معي. بقول لك انا معي. طلعوا فتشوا جيابه يا اولاد، فتشوا لبابا قوام قوام فتشوا. يا الله لك طلع ما معه مصاري، ايش بدنا نساوي؟ ما في شيء. كل هالمصاري؟ في مصاري؟ لقيتي مصاري؟ لك ما في شيء، عم تضحكي علينا؟ يا اولاد تعالوا لكم، تعالوا تعالوا طلعوا. هلا بدنا نقول له لبابا بنتحداك انه تاخذنا حديقة الالعاب ونلعب لعبة الغميضة وتلاقينا. ايش رايكم؟ تعالوا امشوا امشوا لنشوف، امشوا امشوا. هلا نحن بنعند عليه انه ما بيقدر. بابا عبود بتحداك تاخذنا حديقة الالعاب وتلاقينا. بلاقيكم شغله كثير سهلة. ما رح تقدر تلاقيهم، مستحيل تلاقيهم. لا ما بتقدر. هلا نحن اذا لعبنا لعبة الغميضة، اذا هن تخبوا بالالعاب بتلاقيهم؟ طبعا. معقول؟ مستحيل، ما بتقدر. لك ما بتقدر، ما بتقدر، لا ما بتقدر. بدي اقوم لاشوف. بس شلون صحيح مو ما معك مصاري؟ شلون بدك تاخذنا؟ معي الكستان. وينه ورجيني؟ خلينا هلا بس ناخده. عن جد ابوي مرقت علي الحمد لله. ها معه مصاري، طلع. امشوا امشوا، معه مصاري. يلا يلا امشي امشي امشي. هلا لا نشوف بدك تلاقيهم. هلا بنشوف، انا متاكدة ما رح تلاقيهم. لك ياي نجحت الخطة. مرقت علي. سس لا تحسسوا لا تحسسوا، لك ما توقعت تمرق علي. يلا يا اولاد يلا قوم على السريع على السريع، يلا اشلحوا وادخلوا. يلا قوم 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 لينو. وهي هون وصلنا على مدينة الألعاب. ما وصلنا على مدينة الألعاب. هلا أنت لازم تغمض عيونك، لازم تغمض عيونك. لا تعال أقول لك وين بدك تغمض عيونك. تعال تعال يلا روح لجوا لجوا، ايه لجوا مشان يعرفوا يتخبوا. قوام قوام، ما بتفتح عيونك، ما بتجي لحتى أصح لك، ماشي؟ يلا لا تجي، ها يلا. غيوسة غيوسة وين بدك تتخبى انت؟ بدك تتخبى هون؟ يا ليقوم يلاقيك. ايه ايه غطيه غطيه، قوام ساعديه ساعديه مشان ما يبين. ساعدوه ساعدوه لغيوسة. قوام قوام خلوه ما يبين، ها على السوا. لك خلوه ده. ايه ايه غطوه، ايوه ايه. يا غرق غرق غيوسة، غرق بالطابات غرق. ايه ايه خلص خليك هيك غيوسة، ها لا تتحرك. يلا تعوا تعوا قوام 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 لاشوف انتوا وين بدكم تتخبوا. لا تطالع صوت غيوسة. يلا امشوا امشوا لنشوف وين نتخبى نحن. امشوا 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 لنشوف. يلا وين بدكم تتخبوا انتوا؟ وين؟ بالله شو؟ ايه هون فورا بلاقيكي. انا عرفت وين اتخبى. طب تعي لأقول لك للوشة للوشة. لقيت لا مخبأ هذا، لا تعال اقول لك. لين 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 خليها تتخبى بهذا البيت. يلا يلا للوشة ديري بالك، هات طالعي الصوت يا لين. للوشة لا تطلعي صوتها ابدا، ماشي؟ ديري بالك، لك لا بشوفك بعدين. ديري بالك ها ليشوفك يا ماما. ماما وين تتخبى انا؟ لك ياي اي والله وين بدك تتخبى انت؟ بس وين؟ لك اذا البحر غيش اخذه. يا اي والله لا هون بتلتقى راسا بلاقيك. ايه ايه تعال اقول لك، تعال اقول لك. خلودة لقيت لك مخبأ كثير حلو. لا لسه لسه ما خلصنا. يلا يلا بس شوي. تعال تعال اقول لك، تعال اقول لك، انت تخبى هون ماشي؟ يلا يلا رحت هون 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 على السكت على السكت على السكت. قوام قوام خلودة لا تطلع، ها تطلع اي صوت، ماشي؟ دير بالك يحس عليك. يلا فتح فتح، يلا تعا دور عليهم لنشوف وين بدك تلاقيهم. يلا يلا هلا انا بتوقع متاكدة 100% ما رح تلاقيهم، انا متاكدة. ها بكون طلعتيهم برا. لا والله هون هنن، هون والله هون، دور عليهم وشوف. يا وينهم؟ لك ما مبين حدا. يا ما في حدا، ما في حدا، لا تعذب حالك. ياي ما رح تلاقيهم، ما رح تلاقيهم، انا متاكدة ما رح تلاقيهم. لك ما في حدا هون، ما في حدا هون. لك وين عم تتناوى؟ ما في حدا هون، ما في شي، ما بعرف وينهم عجب، وينهم عجب. يا لك غيوسة صحيح وين اختفى؟ غيوسة يا وينهم؟ ما في حدا هون، شوف شلون ما في حدا. وين طلعتيهم برا؟ ها رايح اطلع عليهم فوق. لك فوق ما في حدا، وين طالع؟ تعال هون. لك وين طالع؟ لك ما في حدا فوق. لك ياي لك وين رحت؟ ما في حدا، ما في حدا. لك وين رحت؟ وين رحت؟ لك ياي لك وين جيت؟ لك ليش جيت لهون؟ ايش بدك من هون؟ ما في حدا، ما في حدا. لك ياي ايش بدك تساوي؟ لك ما في حدا، ما في حدا. لك يا الله، لك ايش عم بتساوي هون؟ لك تعال اقول لك، تعال اقول لك شوي. ياي شلون ده لهي؟ لك تعال تعال طلع بدي اعطيك شوكولاتة. بدك تعطيك شغل. يا يا لا اغيوسة، ياي لا اغيوسة، يا والله فعلا لقيته. يا بس ما يلاقي الباقي. لك ما فسدت عليك روحي، ما فسدت عليك. لك لا ما فسدت عليك. لك ليش عم تضربني بالطابات؟ لك مالي علاقة، مالي علاقة. لك لا بقى تضربني بالطابات. لك غيوسة ما دخلني. لك ياي فكرني انا اللي فسدت عليه، ما انا ما انا. لك ياي بابا طلع رايح يدور على الباقي بابا. يا عم دور على الباقي ما عم بلاقي حدا، بس ما يلاقي لين. ياي معقول يلاقي لين؟ لك ايش عم بتساوي انت؟ ايش عم بتساوي؟ لك انت عم تلعب ولا عم تدور عليهم؟ هيك عم تروق اعصابك يعني؟ لك وين رايح عبود؟ وين رايح؟ طلع لك خليك عم تلعب بهاي، خليك عم تلعب بهاي. يو بس ما يلاقي لين، معقول يلاقيها؟ يو ما في حدا، خلص امشي امشي، تعال اقول لك، تعال اقول لك ما في حدا، لك تعال اقول لك ما في حدا هون. لك ياي، لك لا لا، لك ما في حدا، موتني وقطع. طلع طلع، في حدا شاي بقلب البيت، طلع، ما رح تلاقي حدا. لك عايش عم تتناوى انت؟ خلص امشي ما في حدا. ياي يا لقيتها؟ يا لك كنتي تخبي من جوا يا لين. يا لقاكي يا لين، لقاكي. يا لك ضل خلودة، خلودة أنا بتحداك إنه تلاقيه، بعرف متأكدة ما رح تلاقيه. لك مالي علاقة، أنا ما دخلني، ليش عصبتي؟ يي لك أنا إيش بدي؟ لك يا الله، لك كل ما لقيت حدا بيتهموني إنه أنا تدليتك، عم فكروا إنه أنا عم بدلك. وين رايح أنت؟ وين رايح من هون؟ لك ما في حدا هون تحت. ياي لك مالي علاقة لين، مالي علاقة، مالي. لك صدقيني ما دخلني أنا يا للوشة. يا عجبك؟ عم فكروا إنه هي أنا. ما في حدا هون، ما في حدا. ياي ما رح تلاقي خلودة، مستحيل تلاقي، أنا متأكدة 100% ما رح تلاقي، مستحيل، صعب صعب كثير إنك تلاقي خلودة. وين بدي اختفي؟ أنا بلاقي، لقيت اثنين بوي هيك. أكيد محل الرمل. لك لا ما في حدا، ما في حدا، شوفت عينك ما في حدا أبدا. عجبكم تخبي بس ما في هذا موقف، ما هون مستحيل. الرمل مستحيل لأنه هون مو كثير الرمل، ما بيسع خالص. إيه معناتها خلص يا معناتها خلص أنت عجزت، أكيد ما رح تلاقي خلودة، عجزت. لك وين بدك تدور؟ لك تعال أقول لك، طلع تعال أقول لك شوي، تعال. وين رايح؟ وين رايح؟ لك هون ما في شيء، طلع تعال أقول لك حزير هون إيش في؟ يا هون في شبح. ما بخاف. في صوت، لك طلع في صوت بتخوف. يا لك دير بالك، ها ليطلع لك شيء، ليطلع لك شيء جني أو شيء. لك لا تروح لا تروح، لك ياي مكان مخيف. ياي أنا بخاف كثير، تعال هون، لك بخاف عليك، تعال هون تعال هون، لك تعال يطلع لك شي شبح. لك تعال تعال في أصوات. لك ما في حدا، ما في. يا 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 خلودة، يا يا خلودة لاقاك. ياي أنا أهلي برا برا. لك شو أنت أهلك برا، نحن أهلك، إيش بك؟ خليك بلاقيهم. يا ولا ما في زر؟ يا والله فعلا. ماما شلون ماما؟ ماما من الأساس ما مشتركة باللعبة. لك لك أنا ماني مشتركة معكم. يا سببك عم تنقي لنا هالمكان. لك ما أنا ما أنا، لك بالعكس نقيت لكم أكوس مكان، ما توقعتي لاقيكم. ياي لك نجح بالتحدي بابا، نجح. يي لك طلعوا طلعوا يا أولاد. خسران الأول غيث، نزل نزل يا غيوسة اللي خسر يا حرام، أول واحد أنت. الخسران الثاني لين، يلا انزلي قوام. انزلي يلا خسرانة، يلا انزلي انزلي، خسرتي انت، انت الثانية. آخر واحد خلودة، يلا انزل خلودة، يلا يلا. وهاد البطل اللي لقاه هون. لك ليش هيك عم تضربوا بعض؟ ليش هيك؟ أنا بفرجيكم عم تضربوا بعض. ها ها لك ها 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 ها. تعال تعال اضربهم بالطابات، اضربهم بالطابات، اضربهم بالطابات. قوام قوام. ياي يا صار غريق، صار غريق، صار غريق. يا لك طلعت الطابات كلها لبرا. لين يي لين لين لك ساعدوا لين، لين غرقت، لين غرقت. لين غرقت يا حرام، لين غرقت. للوشة للوشة غرقت، للوشة غرقت. ايه ايه انقذها انقذها، منيح انقذتها للين يا خلودة. يي لك غرق خلودة، ساعدوه ساعدوه، غرق غرق خلودة، لك غرق خلودة، ساعدوه. ياي كل شوي واحد فيكم بيغرق. شفتي شلون انا التحدي وربحت عليهم؟ ايه برافو عليك، برافو عليك، برافو عليك. ايه ايه الحمد لله. ايه لعبنا. ايه الحمد لله. ايه الحمد لله انه لعبنا. لو وصلنا المهم جابنا على الالعاب. ايه ايه صح مزبوط. حبيبي هدول دفعوني مصاري. لك ايه؟ لك ايه دفعوك مصاري؟ لك شو؟ لك شلون جبتن انت؟ لك يي؟ لك ايش بك؟ ما بدفع، قلت لكم ما معي. لك ايه ما انت بعدين طلعت المصاري وقلت لنا معك، كنت عم تضحك علينا مو؟ كنت عم تضحك علينا. اضربوه يا اولاد بالطابات، اضربوه. هو مش شوف عليه الطابات، شوف عليه الطابات حتى يعرف شلون يقلنا ما معه مصاري. قال ما معه مصاري، قال ما معه مصاري. يلا روح روح خلص، مو دفعت مصاري، روح بقى. خلص خلصت المصلحة. هلا ورايح ما راح ارضى باي تحدي. يلا روح روح روح، يلا يلا خلصت المصلحة، لعبنا. yes نجحت الخطة، نجحت الخطة. خلودة يا عفس في معلقة. يلا حطوا لنا like واشتركوا بالقناة. bye. غرقت لين، غرقت.